المرحلة اللي بعد كده لازم ناخد مقاساتنا، محيط الصدر ومحيط الوسط ومحيط الأرداف. نيجي هنا نقيس محيط الصدر نقسمه على 4. في 5 دقايق هنتعلم ازاي نقص بلوزة بمرد زراير بالياقة بكم واسع شوية ليه كشكشة من قدام وأساور مقفولة. حجم القماش 1.5 متر. أول حاجة بنعمل إيه؟ بنطبق طبقتين على البرسل بالشكل ده أهو، وبعد كده بنطبق طبقتين تاني بيبقى معايا 4 طبقات. من الناحية دي مقفول، ومن هنا في ناحية البرسل المفتوحة والناحية المقفولة. بنسيب هنا مسافة 5 أو 6 سنتي للبنضة بتاعة البلوزة اللي احنا هنتنيها 2 سنتي على 3 سنتي بالشكل ده. تمام. المقاسات اللي احنا بنحتاجها للبلوزة، بنحتاج عرض الكتف، محيط الصدر، محيط الوسط، محيط الأرداف، طول الكم، طول البلوزة، وطول القرصان من أعلى نقطة في الكتف لغاية الوسط. أول حاجة بناخدها في التنفيذ بنقيس طول البلوزة. أنا عندي طول البلوزة هنا 80 سنتي، هقيس ال 80 وأزود 2 سنتي خياطات عشان التانية، وأروح قاصص الطول بتاع البلوزة بالشكل ده. تمام. واركن الجزء ده خالص. تمام لغايه هنا. بعد كده بنعمل ايه؟ نيجي نطبق على القماش. اول حاجه بنيجي من هنا بنقيس من الناحيه دي عرض الكتف، بنقسمه على 2. يعني لو عندي عرض الكتف 46، يعني انا هقيس 23 سنتي نص 46 واخد علامه بالشكل ده. هقيس هنا طول ما انا بعمل بلوزه بزراير يعني بالياقة، يبقى انا محيط الرقبه للكبار هنا 7 سنتي فقط لا غير، ونروح حافرينها 2 سنتي بالشكل ده. تمام. بعد كده بناخد ميل للكتف هنا من 3 ل 4 سنتي. ميل للكتف من 3 ل 4 سنتي ميل للكتف، يعني ما ينفعش الكتف يبقى مستقيم كده، لازم ينزل بميل كده. بعد كده بنروح للنقطة اللي بعد كده اللي هي نرسم حردة الإبط أو حردة الباط. بنحسبها إزاي؟ بنقيس المسافة من أعلى نقطة في الكتف لغاية الوسط وبنقسمها على 2. يعني أنا عندي المسافة 46، يبقى أنا هقيس ارتفاع حردة الإبط 23 سنتي نص 46، واخد خط مستقيم بالشكل ده. وبعد كده أروح داخل زاوية كده، وأروح جاي هنا بشكل احترافي، واروح حارب الجيرو بتاع الباط بالشكل ده. تمام اهو. المرحله اللي بعد كده لازم ناخد مقاساتنا، محيط الصدر ومحيط الوسط ومحيط الارداف. نيجي هنا نقيس محيط الصدر نقسمه على 4 ونزود من 2 ل 3 سم خياطات، وننزل مسافه 15 سم. نقيس محيط الوسط نقسمه على 4 ونزود خياطات، وننزل مسافه 20 سم. ناخد محيط الأرداف نقسمه على 4 ونزود خياطات، ونوصل الكيرف ده بالكيرف ده، وننزل على واسع بالشكل ده. تمام. نعمل ايه بعد كده؟ أول حاجة بنعملها بنروح قصين الجيرو بتاع الباط بالشكل ده، وبعد كده نقص الكتف والرقبة. تمام. طيب أنا كده قصيت الرقبة والأمام والخلف زي بعض. هعمل ايه؟ هاجي هنا هروح رافع الظهر كده، واروح نازل هنا للامام 3 سم، واروح حافر الرقبه من الامام 3 سم بالشكل ده. تمام اهي. واروح واخد الجنب بتاعي اللي انا علمته، واروح باصص بالشكل ده اهو. تمام. بص الجنب، قصيت الجنب كده، بروح عامل ايه بعد كده؟ بروح رافع الظهر ده اهو، ونيجي من هنا ننزل مسافة من هنا 3 سم، ونيجي من هنا من على مفيش ناخد 1 سم للجيرو بتاع الباط من الأمام على مفيش بالشكل ده. يعني ناخده من هنا لغاية هنا، ما ينفعش نبدأ من هنا ونشيل، لا نسيب 3 سم في الكتف، وناخد من هنا من على مفيش ونحفر بالشكل ده. كمان في حاجة تاني مهمة، لازم نيجي هنا في الكتف نشيل 1 سم من الكتف بتاع الأمام بالشكل ده، عشان البلوزة معايا ما تحدفش للخلف. تمام.
ادي الجسم بتاع البلوزه. طب في حاجه تانية مهمه لازم نعملها، هنقيس الجيرو بتاع الباط. عندي هنا 30 سم، ادي الجيرو بتاع الباط، اركنه على جنب واجيب باقي القماش بتاعي. تمام. واروح طابق على البرسل طبقتين بالشكل ده اهو عشان اقص الكم بتاعي، واروح طابق 4 طبقات كده اهو. انا قست محيط الباط 30 سم، يبقى انا هخلي المسافه دي 30 سم. تمام. خليتها 30 سم، بروح جاي محدد طول الكم اللي انا عايزه. تمام. طول الكم اللي انا عايزه، واروح واخد علامه، واروح انا المعصم عندي هنا هعمل كشكشه، فانا هعمله 25 سم عشان هعمل كشكشه واسوره مقفوله، يبقى وسع المعصم 25 سم، واروح نازل هنا 14 سم واخد علامه، واروح جاي هنا داخل بميل كده اهو اهو، وفي نص الميل ده ناخد علامه ونروح عاملين نص دايره ونص دايره عكس منها بالشكل ده، ونوصل الكيرف ده بالنقطه دي كده، ونروح قاصين الكم بتاعنا كده اهو. تمام اهو اهو، واروح قاصص الاساور اللي طلعت دي اقل شويه كده. عشان ايه؟ عشان انا هعمل هنا كشكشه وهركب اسوره مقفوله هنا تبقى متنيه كده اهو اهي، وتركب هنا الاسوره المقفوله. ده الكم وده الجسم، واللي زايد ده نعمل منه لياقه للبلوزه، او نعمل كرافته، او نعمل نص لياقه زي ما احنا عايزين. دي طريقه سهله في 5 دقائق لقص بلوزه بشكل سهل جدا وشكل بسيط. اتمنى تكونوا استفدتوا. تحياتي لحضراتكم وشكرا ليكم.